الليل يغري كل شاعر والشتاء ليله طويل. الياسر الشاعر مع الهاجوس لا تنشد عنه، بين الحنايا صوت ناس ودق زير ودبك خيل، أحيان حرب معلنة وأحيان ما هي معلنة، حرب بلا مدفع ولا بندق ولا سيف صقيل. الواقع يحتم على الشعار حرب الألسنة، يا ما تكلمنا عن الدنيا وساعات الرحيل، اللي سمعنا يوصي عياله يجيبون كفنه، وحنا اليا قامت الصفوف الملعبة نصل صهيل، نصل ونقلب ساحة الشعار مغمارة أحصنة، قلوبنا فيها قساوة غير للطرف الكحيل، حتى حمام الورق يجرحنا اليا جر الحنه، والروس مرفوعة اليا حد إن يحسدنا سهيل، دايم مناشبنا يطالبنا بتبديل أمكنة، ما يمتلكنا غير كفو مسوي فينا جميل، جميله يحط الرقاب الحمر تحت الهيمنة.